السلام عليكم خواتاتي، مع وصفات سماسيم Cuisine. اليوم حندير لكم تدبيره خفيفة ظريفة. نبداو على بركة الله. عندي هنا في هاد الطنجره عندي حبه كبيرة تاع طوماطيش رابيتها، عندي الملح، زنجبيل، كركم، الفلفل الكحل، بابريكا والزيت bien sûr. وهنا درت 3 سنات توم رابيتهم. هاد التدبيره وشنو هي؟ دوك نقول لكم عليها، استناوني خواتاتي. دوك هاد الطنجره نديرها فوق الفورنو تتقلى، و même temps دوك نمرق لها. نزيدو نديرو تدبيره واحدة اخرى. عندي هنايا صدر تاع الدجاج اشيتو رحيتو، سمحولي. عندي كمية قليله تاع المعدنوس. هنا عندي البصل هذاك طويل قطعته هكذايا من بعد يذوب. عندي الملح وفلفل الكحل وزنجبيل والكركم. هذه تاني دوك وشوية زيت. دوك نديرها فوق الفرن تاني كطيب، ومن بعد نوريكم la suite. هاد التدبيره وشنو هي؟ انا عندي هاد الروز، انا عندي هاد الروز enfin درتو في ال four وكلينا منه، من بعد قعد لي درتو في الباطا في ال congélateur، جبدتو décongelيتو، قلت والله غير نديرو عفسه، حبيت نشارككم فيها parce que انا موالفه نديرها عجيجات، au lieu نخليه في ال congélateur جبدتو. دوك هاد ال poulet haché اللي حنديرو فوق الفرن دوك يطيب، ونخلطو مع هدايا ونديرها اكله، يعني عشاء تاع اليوم. و même temps نديرهم عجيجات ونقليهم. استناوني خواتاتي دوك نزيد نوريكم les étapes. خواتاتي هاو طاب لي هاد الدجاج هاوليك. دوك واش راح ندير؟ راح نخلط فيه هذا الروز كما قلت لكم اللي قلت لي شاطلي هكذا. نديرو لداخل، ندير كمية ونشوف est-ce que نديرو كامل ولا لا لا. وبالنسبة للملح parce que نقصو شوية، parce que انا درت في الدجاج الملح، والروز كما تعرفوا طايب بالملح، وزيد la sauce هذيك الحمراء تانيك فيها الملح. alors نقصو قد ما تقدروا هكذا ونخلطو. صدقوني غير هايل يجي بنين، parce que الروز مدوزن وهذا الدجاج poulet haché هذا مدوزن. alors والله غير صدقوني غير بنين بالبزاف. انا à chaque fois نديرها. تحبوا هاد العجيجه تحبوا تاكلوهم ديروهم في المرقه la sauce rouge وتاكلوهم، ودا تحبوا ديروهم هكذاك كويرات وتحطوهم كيما دوكا. هادو ما يليقوا تانيك في رمضان. ماشي هكذا زعما ديروا زعما الروز، زعما كي ديروا عجيجه زعما تغليو الروز، تغليوه بالماء والملح، وديروا له هكا ال poulet haché كيما اللي دوزنتو، وتحطوهم مع الشربه، يجوا هايلين تانيك والله غير هايلين خواتاتي. انا حبيت نشارككم هذه الفكرة وديروها. des fois يقعد لي هكا الروز والله غير نحير واش نديرو، عاد ندير هذه الفكرة ورجعوا ياكلوا. و même temps نزيد لها هاد البيض. دوك نشوف شحال نزيد، نديرها كامل ولا لا لا باش ينطم لي. ونرمدو في la chapelure. هذه هي ال chapelure. انا هذه هي خبز يابس رابيتو هكذايا في سكرفاج، وخليته هكا صيرتو، نحيت له هذاك الحبات الخشان. انا la chapelure ما نشريهاش، هاي لك خواتاتي. دوك نديرهم des boulettes ونقليهم ونوريهم لكم خواتاتي. ندير نكمل ندير لها هذا البيض هذا باش ينطم لي. صدقوني غير هايلين. façon كلشي راهو طايب، الروز الدجاج نقليها غير شوية قسمه تشد روحها برك، ونديرها في المرقه حمراء sauce rouge. استناوني خواتاتي مازالهم des étapes. خواتاتي هاي ديك التدبيره اللي قلت لكم عليها، هاي ليك هذا وين نحيتهم فوق الفرنو، راح نسقيه قدامكم. صدقوني غير جا ما شاء الله، جات المرقه ثقيلة. هاهم بسم الله، سمحوا لي البخار داوس الكاميرا. هاي ليك واش حبيت نقول لكم تانيك في قلبو درت شوية فرماج، كانت عندي موتزاريلا درتها. نتوما ديروا فرماج اللي جات، ماشي شرط كيما اللي درت انايا. انا كانت عندي شوية خدمت فيها fromage mozzarella، alors حبيت قعد لي شوية درتو لداخل في قلبها. ها صدقوني غير روعه. يعني هذا ها جا هايل بالبزاف وجا بنين، والريحه تاعو دايرة حاله في الكوزينة. واش حبيت نقول لكم تاني خواتاتي، ماذا بكم تابونوني chaîne YouTube، تفعلوا الجرس وديروا les j'aime وتبارطاجيو le maximum. ان شاء الله كي تسيوه يعجبكم وتاكلوا بصحتكم. سلام.